لاباس؟ الحمد لله، انت؟ راكي مليحة؟ Ça va، الحمد لله. ما تعرفيش بلاصة هذه اللي تلاقينا فيها هذيك نسيت. النهار؟ عبد بيني ننسى، هاي نروح نقعدوا لها. مانيش حابة. لا، انا عيانة. ايه، ما عيان. هاي نقعدوا راني لها. عيان، راني مشغول، راني مقلق، راني م dérangé، راني فيك؟ مهموم، خصني دراهم. على؟ عيط لك على جال دراهم نتاعلي. شوفي، انا ماشي مضاري نعيط لك على دراهم. اليوم عيط لك على دراهم. انا ملي ماتت يما وبابا الله يرحمهم، راني قريب تعميت من عينيا، بكيت بزاف، ودوكا لازم ندير عمليه. شحال فهمتيني؟ تسقم العملية هذه؟ 20 مليون، 20 مليون، ولازم نديرها هذه السمانه. الحالة تاعي راهي غير تدهور باش يكون على بالك. شوف اسلام، انا اللي نقدر عليه راني نعطيك، ما نقدرش نقول لك نعطيك 20 مليون parce que بزاف عليك، بلي انا ما نخدمش. تليفون شريته ب 30 مليون، 20 صح. مليون. عارف بلي بابا شنو هو، عارف بلي ما نخدمش انا اسلام، راني من la fac، la fac ودراهم la fac شفتهم شحال. كيفاش دراهم la fac؟ انا شرح لي دراهم la fac. بصح ما عنديش اسلام، انا قلت لك اللي نقدر عليه نمدهم لك، لو كان لا، عندي لا تقدري، على بالي بلي باش تقدر. نقدر اسلام، قلت لك اللي نقدر عليه نمدهم لك. شوفي. 20 مليون ما نقدرش شوفي. عليها اسلام. شوفي. عارف بلي ما عنديش. من أنا. جيتي؟ من جيتي؟ جيت من la fac، جيت عندك دايرة. جيتي من la fac، دوكا روحي للدار. ومنا للحشيه على بالي بلي راح تعيطي لي في التليفون وتقولي لي راني دبرت لك دراهم. أنا قلت لك اللي نقدر عليها لا، إسلام، لا. ما نعطيكش انا كلمة. لا لا، دبريهم لي كامل، دبري راسك. نشوف كيفاش ندير. هايا طلع في راسك راسك. الو، oui رحاب، وين راكي؟ راكي عند الباب؟ هاني حاطه مزية يا هذا وين يا لالا؟ كنتي مع صاحبتك الستة؟ رحاب، ادخلي ادخلي، ما نحتاجش الناس راهم يسمعوا. Non, c'est pas normal. واش يا لالا؟ انتي تلحقي لي للستة. لا، ما لا غلط، مع صاحبتي راحت. يا رحمة. ما حتاج دراهمي ما راح دير عملية. شتي مسكينة، وما عندهاش فاميليا؟ ما كاش يا بابا، عندي مشاكل في الدار، بس ما قلت انتي كيفاش نعاونها وخلاص. يا بنتي هاكي ستي لي مشكل. ماما لازم نعاونها. لازم يا بنتي، المرض لازم ميمتها بالسيف. كان ما وقفش معاها هذه الخطرة ما كاش شكون يوقف معاها. شوفي انا راني راسي مخبيه. كيفاش تعاوني تعيشي. نعاونك بنتي، المرض نعاونك بالسيف عليا. راني مخبيه واحد 5 ملايين نعطيهم لك، يا دار شحال راح هي تسحق 20 مليون، mais صح معليش نزيد كيفاش ندير. نزيد نشوف ان شاء الله انا نقدر 10 ملايين وقولها هي تزيد تدبر ان شاء الله. بنتي ان شاء الله ما يكون غير الخير. واش اسلام، واش كاين يا خويا؟ جبني نجري. زاولين الحارة. قول والله. نعرف سيزي. دوكا كيفاش دير؟ يا ودي راني مسلف عرام دراهم. دوكا كيفاش دير؟ ما كاين والو، دوك naviguer شوية شوية دراهم. Déjà مدامتي هذا وين كنت معاها. ها؟ قلت لها دبري راسك، ما تسمع من الله، جيبي لي دراهم. دوك على بالك من الاخر نولي ما نقراسي لحتى واحد، اللي يطيح لي في الحفرة ندفنه. بصح يا اسلام خويا، يا ودي رد بالك، هذيك راهي mineure. ماشي تجيب من mineure عندها تاع دراهم. 20 سنة، واش من ال mineure؟ وين عم بالك وين تجيب فيهم؟ وين على مدامتي بالك؟ نعرفها، عندها. مدامتك نعرفها. انا نعطيك نصيحة حبيبي، خليك من الصوالح هذه. علاه؟ يا ربي يرزق. وربي يرزقك من الصوالح هذه. كيف؟ راح تدخل للحبس، راح ترشى. لا نرشى، ما نرشى في الحبس ما والو، زعما تشكي بيا هي كنت تلقى كيف تجبد قلبها وتعطيه لي. يا خويا والله دبر العظيم. راسك. المهم نعرفها. حبيبي انا راني مزروب، فيها خير ان شاء الله. هكذا حبيبي. كاش ما يبان ولا ها كاش يا عطير مريقلي. ولا راني هنا. ها يا مريقلي حبيبي. صح. دخل روحك تبيا. ما غداش نوضي تعاونيني يا بنتي وانتي حاكمه داك التليفون. عباك راني عيانه، القراية نسيت كلش، عييت والله غير عييت، تجي قرب الامتحان تاع وسمع عييت. اوه تقولي ما نعرف، عاد تجيبي لي دكتورة وانتي غير لا. لا غير عييت يا ماما. الو. انا مع ماما. يا طفله شكون؟ صاحبتي رحمه، صاحبتي رحمه. ولا ما جوزتيها ليش نسقسيها على يماها؟ صافي نحط الفطور، نمسح الطابله ونقعد نتفرج فيك، وانتي ما تخدمي لا شغل لا مشغل. والله راني عيانه، مانيش normal. واش بك يا طفله؟ وقيلا ماتت يمات رحمه. لا لا. علاش درتي هكذاك تقولي كش واحد مات؟ طلعتيني يا يما المخلوقه. يا طفله قريب كسرتي التليفون، لاه شريناها دار الحرام. من لافا دوكا روحي للدار، ومنا للحشيه على بالي بلي راح تعيطي لي في التليفون وتقولي لي راني دبرت لك دراهم. قلت لك اللي نقدر عليها. لا لا ما نعطيكش انا كلمة. لا لا دبريهم لي كامل، دبري راسك. رحاب واش بيك؟ والو تفكرت برك حاجة برك، هذا ما كان. اش فكرتي يا طفله؟ كان والو ماما ما تعرف. واش بيك يا طفله؟ نشوف فيك غير واش بيك؟ مساء الخير. ça va؟ عسلامة. ça va؟ راكي مليحة؟ سلامة بنتي، سلامة رحمة، سامحيني. واش راكي بنتي؟ والله لاباس، راكي مع الصحة؟ وش هي مهمتك؟ هي شوية؟ شوية الحمد لله. الحمد لله. شتي هاد الضربة منين جاتها المخلوقة؟ والله ان شاء الله ما يكون غير الخير. ان شاء الله. وانت ثاني تعطاك كثر خير يا بنتي، هذا واجب، surtout المرض هذا واجب يا بنتي. نسقي لك تفطري. لا الله يعطيك الصحة، فطرت. والله هذا وين فطرنا، هذا وين حينا. صحتكم. يعيشك يعيشك يحفظك يعيشك تعيشي. هيا خليكم تقصروا بيناتكم، طيبكم قهيوه. هاي نخرجوا نحو في الصحين خير. خلي الطفلة قاعدة. ماما هي شوية بيان. هيا روحوا جيبوا جوج قواعد. هيا روحوا. قولي ليش حكاية هادو الدراهم؟ شوفي ما كتبت لماما راح نمد لك دراهم الناس انا مريضه، فهمتي؟ وانا حندوم خطيبي هذاك اسلام. ايما حبيبتي صبري خليني نكمل نهضر، ماشي حنبغي دوكا ماما اللي كان نقولها لك اسلام نقول لك تفهمني يعني تسمى تقول بالك تعاودي الهضرة حتى الواحد تبقى بيناتنا، فهمتي صاحبتي؟ بالك تعاودي الهضرة. والله غير كون ما جيتش نعزك ما نديرلكش هاد ال service. بالك تعبت كامل، لازم نعاونو اسلام، كي تعرفيني نحبو لازم. على بالي على بالي. سمعي انا لك لا غنى دوكا نخرجوا برا. رحمة oui tata. هيا بنتي روحي رحمة بنتي، هاكي الأمانة وسلمي على يمك ولاباس عليها. حاشاك بنتي والله غير كي العسل، وميمتك فوق الراس ان شاء الله، ربي يشافيها برك بنتي، الله يسهل. ريحة ريحة هيا سلم عليك. انا نحطها لك من هنا. اسمعي تهلاي في روحك، بالك على روحك. هيا bye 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 bye. ربي يحفظك. صحيتي يعيشك بنتي يعيشك. ها اللي كانوا عندي مخبيين معليش، غير ربي يشفي ميمتها مسكينه. انا نمشي معاها نقول لك ربي يشفي ميمتها برك. يا بنتي انا وقيلا نروح نقضي ونجي. معليش روحي. انتي وقيلا كي خارجه؟ نخرج عندي شغل، عندي les cours دوك نخرج. نوصلك معايا؟ نروح وحدي وحدي. علاش؟ نروح وحدي normal، عندي صحاباتي انا رايحين كيف كيف. دبري راسك انتي، toujours نقول لك نوصلك ما تحبيش تجي. هيا دبري راسك، انا راني رايحة والمفتاح راني خليته تحت المحبس. صح les hommes قلت لك تقدري لها ولا ما قلت لك؟ ها؟ الله يعطيك ما تتمنى، ربي يفرحك ومن بعد ان شاء الله. حسب ما معاك. ها؟ 10 ملايين خلوك تجري هكا. 10 ملايين؟ هذا ما يلا. هذا ما يلا. هذا واش يقدر؟ يا اخي قلت لك 20 مليون. هذا واش يقدر؟ هذاك عينيا اللي راح يروحوا هذا، انت سما هكذا راكي تمسخري بيا هكذا. هذا واش قدرت بصح باش هذا واش قدرت نجيب لك. راكي حابة يروحوا تصورك في les réseaux sociaux، اقسم بالله حق الله العظيم غير صوري. نبليهم. شوفي ريحه، كيفاش صوري اسلام؟ ريحه نقول ريحه، راني نهضر معاك، كاينه حاجة. شوفي راكي بحثت لي تصاور من كل انواع التصاور راهم عندي هكذا. صح انا درت فيك confiance. ايه درتي فيا confiance، انا راني داير فيك confiance. انا حبيت نديرك في داري امرا يمات ولادي نتزوج بيك، راني حبك الحلال. شوفي امشي معايا مرا، عندك زوج سوايع في يدك، ما تجيبيليش 10 ملايين ال deuxième، اقسم بالله غير نبيبليي تصاورك، parce que ماشي جات كنتي تقولي لي بصح واش نعطيك دخل عيني وين بصح واش دخل تصاور في تاع نعاونك اسلام؟ وين تعاونيني؟ انا هذا نعاونك واجب 10 ملايين هذا عليك. واش عندي اسلام؟ اذا ما لقيتكش الوقت هذا وقتاش نلقاه؟ بصح قلت لك هذا واش عندي جبت لك، وكذبت بماما على بالك. كذبتي بماما؟ ما عنديش اسلام. واش عرفوني قلتي ما لماماك باش عنديش. كذبتي عليها؟ كذبت عليها وخلاص. انا جبت معليش زيدي كلش جيبي لي اسلام. 10، زيدي جيبي لي 10 ولا عطيني التليفون. كيفاش نعطيك تليفون اسلام نحي يدك؟ عطيني مليح. اسلام تليفون نقرا به. ها؟ نقرا به. تقراي به؟ تسمى ما تحشميش على روحك انتيا، ما تجيبيليش دراهمي. شوف كيفاش. جيبي لي 10 ملايين، عندك زوج سوايع في يدك. oui رحمه وين راكي؟ اسمعي اسمعي، روحي نتلاقاو، روحي روحي دوكا نتلاقاو، غير الزربي نسحقك. روحي وين من جهة الجنينة parce que ماما انا خايفة في الكوزينة. صح صح. d'accord d'accord، راني جاية. خير واش كاين؟ خلعتيني. ديكو ديكو شنو اسلام؟ اسلام قلت له 10 ملايين. ايه باش نعاونو، واش قال لي زيدي تجيبي لي 10 ملايين deuxième ولا تصوري كاع نبارطاجي، وانا بعثت له قولي التصاور. والله. بزاف عيان واحد. قولي والله. واش حندير؟ واش منين نجيب له الدراهم؟ شنو يسمع؟ واش كاين؟ ما كان والو دراهم، ما كان والو. كذبي لي ودني. ما كان شنو والو. نصور؟ لا لا تطا ما كان والو. ما تدخليش روحك. ما كان والو. واش متصور يماك؟ هي مليحة. تاتا ما كان والو تاتا. كذبوا عليا تدو في دراهم. شكون هذا اللي مناسك بتصاورك؟ ما تعرفيش تحكي لي. تاتا ما تقلقيش روحك، دوك نفروها تاتا. تهدريش معايا، كذبتي. تاتا بصح كذبتي، ما تهدريش معايا. روحي لدارك، روحي انتي الله يسهل عليك. امشي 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 امشي. يا خو يا خو واش راح ندير؟ وكاين شنو وحي وش الفايدة؟ احكي لي، بعديني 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 بهدلتيني. la confiance اللي درتها فيك نخليك تخرجي، نخليك ما حرمتك من والو. واش حندير ماما عاونيني. واش عامل فيك؟ شكون هذا؟ شكون هذا déjà؟ اسلام. اسلام. خير واش نقول لباباها؟ واش نقول la famille؟ يا ربي يا ربي يا عزيز. نوضي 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 امشي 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 امشي. ماما تبغيني تبغيني وانا رايحة. واش خالتي؟ خالتي عايشه واش بك؟ خير ان شاء الله. واش كاين؟ واش بك اختي؟ واش بك اختي؟ نوضي نوضي اختي. واش بك اختي؟ غير خير. واش بك؟ واش كاين اختي؟ واش كاين خالتي؟ بتصورها بتصورها. شكون؟ هذا واسمو اسلام، ما على باليش شكون هذا. اسلام هذاك طويل الكحل البال هذا. ايوا خلاص شوفي ميمه خليها عليا. الله يعينك. خليها انا ندبر راسي. صور صور انا ندبر راسي. رجعي الله غالب ما كاينش اللي ما يغلطش في الدنيا هذه. عارفي كيفاش تهضري مع بنتك ودوك انا ندبر راسي. يا وليدي داير انا نجيب ميمه صلي على النبي. انا نجيبه والله غنجيبه ونجيبه لك تحت رجلي كاع لا بغا. على ربي ان شاء الله. خطيبته هي اللي تدبر راسها. خدي وخاطب. ايه يا ودي معليش. لا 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 روحي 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 روحي. حرام عليك، كي ما تحبش على اختك ما تحبش على الناس. والله غير حرام عليك يا سبحان الله. تبكي وليا. الو السلام عليكم اختي. وعليكم السلام. واش راكي اختي؟ لاباس؟ والله غير نعمه رحمه وانت لاباس؟ الحمد لله. اختي الله يسعدك باش ما نطولش معاك. دوك كنت عاقب تلاقيت مع خالتي عيشه تعرفيها وبنت هذيك راح رحاب. لقيتها تبكي وكذا وكذا وكذا. حكاو لي واحد الحكاية على fiancé تاعك، على ال fiancé تاعك اسلام. ال fiancé ديالي؟ ايه هو لو داير تصاور ما تصاور. والله العظيم قالت لي اسلام صح ما قالتليش بلي ما ورات لي فوتو، ما قالت لي بلي. معليش انا قلتها لك انا، هذاك fiancé تاعك هو اللي راهو يدير هذا الشيء ودراهم لهم يجيبهم لك من عندها الطفلة. قتلتها يماها بالضبط قبل ما يلحقوا la police غير فريهانه. قبل ما يفروا la police. Oui اختي. دوكا انا نشريها، انا رايحة نتلاقى بك. ربي يحفظك، ربي يحفظ، ربي يفرحك ان شاء الله. صح اختي، صح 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 صح. مساء الخير، واش راكي سلام؟ Ça va؟ خير، لاباس. الحمد لله. واش بيها الطبلة فارغة؟ سي زاوي سلام. قول والله. والله العظيم. يا ربي. كيف درت؟ ما درت والو والله، ما درت عفسه. صح. نافيكيت 10 ملايين. ودوك نزيد نافيكي كاش 10 ولا وما نجيبش محارق، نجيب. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ارجع بس حقك غير اروح. ازرب ازرب يا حبيبي. واش بيك؟ شنو البديل هذو يا اخو؟ عباك باللي راح يشكو ولا ما على بالك؟ شكون اللي راح يشكي؟ ها؟ شكون اللي راح يشكي؟ كيفاه الطفلة تروح تنحي لها في الدراما؟ نديرو كديرو. انت مريض ولا صحيح؟ ديروا لك في الحومه بدايل في الحومه. انت مريض ولا صحيح؟ علاه؟ علاه شفتني مع المرأة جاي دير في السمين وهي تسمع. يا ربي يهديك، كما تودين تودان يا حبيبي. كيما تودان، كيما دير بنت الناس يديروا بنتك. المرأة إذا ما خدعتهاش تخدعك، ديرها مليح في بالك. ربي يسهل عليك. يما فضيحات؟ شوية الحمد لله. روحي ريحي معاهم، خليها شي واحد. هاي تهلا في روحك، جاتنا تليفون. لا ما ربي يسهل. ديري haut-parleur enregistrer. الو الو، واش ça va؟ ها ما 10 ملايين لازم تزل معاهم. اقسم بالله العظيم غير شوفي، غير ندير لك تبهديل. دير الزوج. عافية روحك. معليش دير واش حبيت. Bye bye. الصحة يا العزيزة، يا العزيزة، يا ربي يا ربي بنتي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله. ربي يجازيك يا بنتي. سامحيني ذاك النهار كنت مقلقة، سامحيني يا العزيزة، سامحيني يا ربي. الحمد لله. تقولي كنت النوم يا ربي. جيبي لي كاس ماء، روحي جيبي لي كاس ماء. Oui طاطا، انا فينا الحمد لله جازت على خير. طاطا شوفي، ان هذه المرة سلكتها دوزيام، نخدم غير روحها لا زاد بعثت التصاوريات تحمل المسؤولية. على بالي يا بنتي، على بالي. دارت والله غير في جالها خسرت خطيبي. شنو خطيب يا بنتي؟ هذاك راجل وتقولي عليه راجل. تيتاني راكي في ال danger كي ولا يمناصي في البنات. ارمي عليك طاطا، انا كي قالوا لي بلي هو باك تشوكيت. عندك ارمي عليك، الله يبارك، كي اللبه تستاهلي خير منه. يعيشك. بلاكي هاد الخطرة سمحت لك وما قلتش لباباك. بلاكي تصورك ثم تصورك والله ويكون عاقد عليك، تصورك بلاكي. انا طاطا ولا غير عزيزه عليا. يعيشك يا العزيزة، راني شفت كون ما جيتيش، كون ما جاتش عزيزه عليك ما ديريش هاد ال geste. يا ربي الحمد لله.